اخوان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بارتي 3 ماشين سينكرون 3 فازي. الو وصلنا للبارتي 3. شرحنا البارتي الاولى وشرحنا البارتي الثانية. البارتي الاولى شرحنا فيها الروتور او ستارتور، تيب دو فونكسيونمون موتور، فونكسيونمون جينيراتريس، وشفنا العلاقة ديال لا فيتيس مقارنة بلا فريكونس. دابا غادي ندوزو بيلون دو بويسونس بالنسبة للجينيراتريس ولا للالترناتور، وبالنسبة للموتور الكتريك ملي يكون فونكسيونمون اون شارج وملي يكونوا افي. الو الا ما كنتي شفتي الدروس السابقة رجع للبارتي الاولى ورجع للبارتي الثانية باش تبقى غادي مواكب معايا ان شاء الله. الو نبداو على بركة الله. ركز معايا مزيان مادام دخلتي، ركز معايا مزيان ان شاء الله وغادي تفهم، كون على يقين غادي تفهم وغتمشي ميتريزي الموديل ديالك الكور ديالك من الاول حتى الاخر. الو راه تبع معايا. الو بيلون دو بويسونس ديال جينيراتريس ولا ديال الالترناتور. جينيراتريس راه هو الالترناتور، جينيراتريس هو الالترناتور. اش كيدير لنا الالترناتور ولا الجينيراتريس؟ شنو كيدير لنا؟ شفتيها في الحصه السابقه وشرحتها لك. شنو كيدير لنا الالترناتور ولا الجينيراتريس؟ كيولد لنا الطاقه، كنعطيوه الروتاسيون كيعطينا ان كورون الكتريك اللي كان بالدور ديالو كنعطيوه لواحد ريسيبتور. الو قلنا جينيراتريس غنعطيوها الروتاسيون. هاد البويسونس ابسوربي اللي غنعطيوها مناش كتكون؟ غنجيو البيلون ديال البويسونس من الاول حتى الاخر، من الروتور للستارتور. الو هاد البويسونس ابسوربي مناش كتكون؟ كتكون من واحد البويسونس ميكانيك، هذيك اللي عطيناها روتاسيون. تتكون من واحد البويسونس ميكانيك بليس دائما الروتور شنو تنديرو ليه؟ تعطيو اكسيتاسيون، بويسونس ديكسيتاسيون. هذه هي البويسونس ابسوربي بالنسبه للبيلون دو بويسونس ديال جينيراتريس. اول حاجه دائما كنبداو بالبويسونس ابسوربي. ركز معايا مزيان، حل معايا ودنيك، ركز معايا هنا. البويسونس ابسوربي كتساوي البويسونس ميكانيك بليس البويسونس ديكسيتاسيون. بويسونس ميكانيك غيعطيوها لينا، البويسونس ديكسيتاسيون غنحسبوها حنايا. كيعطيونا لا ريزيستانس ديال الروتور ولا الانديكتور وكيعطيونا الكورون ديكسيتاسيون. الوغ هاد البويسونس يمكن لينا نحسبوها. هاد البير جول انديكتور راه هي البويسونس ديكسيتاسيون، يعني عطيناه واحد البويسونس ديكسيتاسيون. الوغ ندوزو لهنا. هاد لي بيرس كيفاش كنحسبوهم؟ اما نحسبوهم بلا طونسيون اي او كاري على ار، ولا نحسبوها بلا ريزيستانس فوا الكورون. الا ما عطاوناش الكورون غتكون عندنا لا طونسيون، غنحسبها من هنايا. كان عندنا الكورون لا ريزيستانس راه دائما غتكون لا ريزيستانس فوا الكورون ديكسيتاسيون. الوغ هنايا مازال في الروتور عطينا واحد الروتاسيون، يعني واحد البويسونس ميكانيك، عطينا بويسونس ديكسيتاسيون. اشنو غتعطينا؟ غتعطينا بويسونس الكترومغنيتيك. هاد البويسونس الكترومغنيتيك شنو كتساوي؟ كتساوي او فوا اي، لا فورس الكتروموتريس فوا الكورون دولين هو اللي كيتخلق. الكورون دولين ماشي الكورون ديكسيتاسيون، هذا كورون ديكسيتاسيون وهذا الكورون دولين. الوغ من بعد كيحصلوا عندنا واحد لي بيرس كونستانس ولا بيرس كوليكتيف. هاد لي بيرس كنجمعو فيهم لي بيرس كاملين، بيرس كونستان، بيرس كوليكتيف، بيرس فير، كاملين كنجمعوهم هنايا في لي بيرس كوليكتيف. كان البيرس كوليكتيف كتساوي البيرس فير، البيرس كونستانس والبيرس كوليكتيف كاملين كيتجمعوا لينا هنايا. الوغ كيضيعوا لينا واحد البيرس هنايا مازال في الروتور. كندوزو للستارتور تا هو تيضيعوا ليا فيه واحد لي بيرس، ضروري كيضيعوا لينا واحد لي بيرس. هاد لي بيرس كيفاش كنحسبوهم؟ الوغ هنايا باش تعرفوا واحد الحاجه، بيلون دو بويسونس غنعطيه لك مونوفازي و تريفازي. علاش؟ لحقاش هاد الجينيراتريس ولا الموتور في الماشين سانكرون
كنخدمو ان سول فاز، كنخدمو بور ان فاز اللي كنخدمو به. علاش؟ الوغ هنايا شنو شفت هنايا؟ عندنا او وعندنا اكس ال و اكس ال. هذا واش هو؟ هذا هو الروتور. هذا هو الشيما ايكيفالون ديال الجينيراتريس. ها الكورون ديكسيتاسيون هو هذا خارج. هنايا عندنا لا شارج، هنايا ار، وهنايا هو الكورون ديكسيتاسيون، وهنايا او. يعني كنخدمو ان سول فاز. ملي كنبغيو نحسبو راه كنخدمو غير بفاز وحده، ما يمكنش لك تخدم بالطروا ديال لي فاز. راه ان فاز وحده وكتحير فيها، يعني طروا ديال لي فاز راه ما كنخدموش بها. هادي خليها في بالك. ملي كنمشيو نخدمو باش خارج او ولا اكس ال ولا شي حاجه اخرى من هنايا ها، ولا لا طونسيون ديال لي شارج ولا شي حاجه، راه كتخدم ان سول فاز، كتخدم بفاز واحد. ما يمكنش لك تخدم بالطروا ديال لي فاز ميم طون، راه ما يمكنش لك انتيري، كتخدم ان سول فاز. الو هنايا خدامين حنايا ان سول فاز. شنو كنديرو؟ هاد لي بيرت ديال ستارتور شنو كتساوي؟ ار اي او كاري. هاد الكورون ديال كورون دولين. بقاو عاقلين، الكورون دولين فرق على الكورون ديكسيتاسيون. الكورون ديكسيتاسيون كنعطيوه غير في الاول، كنعطيو اكسيتاسيون وكتحبس. الكورون ديالين هو اللي كيكون في البلاك سينياليتيك، او لا هو اللي كيتخلق ليا، هو اللي كيتخلق. كورون دولين هو اللي كنستعملو، هو اللي غادي نديه لواحد لا شارج. الو الكورون ديكسيتاسيون راه عنده فرق ما بينه وبين الكورون دولين. الو هنايا في تريفازي، هنايا ار ديال ستارتور في تريفازي كتقسم ليا ثلاثه الانواع. اما هاد جينيراتريس تكون ايطوال، تكون تريونغل، ولا ايطوال، ولا كيف ما كان كالكو سوا كوبلاج. يعني كيف ما كان الا كان تريونغل شنو كتساوي؟ كتساوي ار اي او كاري، بحال ديال المونوفازي. الا كانت ايطوال تتساوي ار 3 ار اي او كاري، كالكو سوا كوبلاج 3 سير 2 ار اي او كاري. عندنا 3 ديال العلاقات. هادي ها الا عطاك قال لك الكوبلاج عندنا ديال واحد الجينيراتريس اما ايطوال واما تريونغل ولا كالكو سوا كوبلاج. الا ما ذكرش لك هادو ها راه كتخدم غير مونوفازي، راه كتخدم ان سول فاز. تتخدم ان سول فاز، راه ما كنخدموش بالتروا فازي، ما كنخدموش بالتروا فاز. الا بغينا نحسبوا شي حاجه راه ما كنخدموش بالتروا فاز، كنخدموا ان سول فاز هنا. الو بغينا نجبدو هاد الاو او فوا اي، بغينا نجبدوها. ها ملي كنجبدوها غنشرحوها حتى هي. الو شنو بقات لينا هنايا؟ بقات لينا لو بويسونس ايتيل. لو بويسونس ايتيل في الجينيراتريس، لو بويسونس ايتيل في الجينيراتريس كتساوي اي فوا اي. لا طونسيون اللي حصلت عليها فوا الكورون دو لين، لا طونسيون فوا الكورون دي لين. هادي جينيراتريس. جينيراتريس شنو قلنا كدير؟ ها الجينيراتريس هي هادي، عطيناها اكسيتاسيون، هنايا اكسيتاسيون، عطيناها روتاسيون. شنو كتعطينا؟ غتعطينا سورس دينيرجي تريفازي، غتعطينا سورس دينيرجي تريفازي. هاد السورس دينيرجي تريفازي شنو فيه؟ فيه كورون وفيه طونسيون. هاد الكورون راه هو الكورون دو لين، ولا طونسيون دو لين حتى هي. كنحسبو عاوتاني لي كوبل هو قوة العزم بالعربية، هو العزم. الو هاد العزم ديال بويسونس ايتي الا بغينا نحسبو شنو كيساوي لنا، كيساوي لنا بويسونس ايتي على اوميغا، على اوميغا. اوميغا ترد بالك الا كانت عاطينك 50 هرتز راه ديريكشن 314، كانوا عاطينك 60 هرتز شحال غتولي ليا؟ ما تبقاش 314. اوميغا شنو كتساوي؟ 2 بي اف 2 بي ان غادي تكالكيليا
الا كانت 50 هرتز 314، كان 60 هرتز ربما 628. هذه تاكدوا منها، انا غير قلت لك هذه الا كانت 60 هرتز غتكون 628، ولكن تاكد منها. الو انا غير ننتبه لهاد اوميغا ما تلحقش وتحطها. الا كانت 50 هرتز 314، كانت 60 هرتز، قوم بالتطبيق العددي وكالكوليها باش تعرف راسك فين غادي، ماشي غير تصيب فريكونس كيما كانت غادي تجي تحط اوميغا راه 314. لا، انتبه واش الفريكونس 50 هرتز ولا 60 هرتز. الو عندنا كوبلاج ثاني ديال بويسونس الكترومغناطيسيك، اش كيساوي؟ دائما لا بويسونس سير اوميغا، دائما لا بويسونس سير اوميغا. الو نعاودو هادشي هو اللي شرحنا دابا. البويسونس ابسوربي عطيناها الجينيراتريس، عطيناها حل بويسونس ابسوربي مناش كتكون؟ كتكون من ليكسيتاسيون اللي عطيناها او البويسونس ميكانيك اللي دورات لينا. الو الروتور ها هو دار لينا، خلق لينا فيه واحد البويسونس الكترومغناطيسيك، تخلقات لينا فيه واحد البويسونس الكترومغناطيسيك، من بعد داو لينا واحد لي بيرت، من بعد داز هاد الكره الستاردور، ومن بعد عطاتنا بويسونس ايتي، داو لينا لي بيرت ضروري كيضيعو. الو هنايا بغيت نكالكيلي البويسونس ايتي بطريقه اخرى. البويسونس ايتي شنو كتساوي؟ البويسونس ايتي بطريقه اخرى كتساوي البويسونس ابسوربي بليس المجموع ديال لي بيرت ناقص، ماشي بليس ناقص. الا بغيت البويسونس ايتي بطريقه اخرى، البويسونس ايتي شنو كتساوي؟ كتساوي البويسونس ابسوربي موا جميع ديال لي بيرت، موا جميع لي بيرت. هادي راه كتكون داخله فيها ديجا، ملي كنحسب انا البويسونس ابسوربي كتكون داخله، وكنزيد عليها البيرت كونستونط والبيرت جول. البيرت كونستونط راه فيها البيرت فيها البيرت كوليكتيف، فيها البيرت كونستونط، راه كاينين 3 ديال لي بيرت اللي كاينين كل وحده وفين كتضيع. الو الا بغينا الروندومون شنو كتساوي؟ كتساوي البويسونس ايتيل على البويسونس ابسوربي. الروندومون دائما راه كتخرج ليا صغار من 1، هادشي كامل صغار من 1، هادشي كامل غيخرج ليا تتخرج ليا صغار من 1. الروندومون هي المردوديه ديال داك الموتور الكتريك ولا ديال داك الجينيراتريس، تيكون دائما صغار من 1. تلقاه 0.85 0.90 على هاد الاشكال 0.95. الروندومون اللي كنقبلو بها اللي كتكون في المتناول مزيانه من 0.80 الفوق، 0.80 الفوق، يعني 80%، يعني 80%. من 80% الفوق تتكون مقبوله، يعني قابلينها في لي موتور ولي جينيراتريس. الا كانت اقل ما تنكونوش قابلينها، يعني تكون مردوديه طايحه ما خداماش لينا. الو ندوزو لي فونكسيونمون افيد و اون شارج. الا كانت عندنا هاد الجينيراتريس ولا هاد الالتيرناتور في ليطا افيد فونكسيون افيد، يعني البويسونس ايتيل واش غتكون عندنا؟ ما غتكونش. البويسونس ايتيل ما غاديش تكون. شنو غيكون؟ غتكون لينا غير البويسونس ابسوربي والبليس ديكسيتاسيون مولي غيكون صافي. هادي هي في الافيد. هادي هي هاد لاتونسيون ما تخلقش، هاد كلشي هادشي هو ما غاتخلقش. علاش؟ هاد البويسونس علاش ما تخلقش؟ غتحبس لينا غير هنايا. الكورون دولي ما كاينش. البويسون على شارج افي او افي كورون دولي شحال كيساوي؟ كيساوي 0. وهاد واش هاد البويسونس الكترومغناطيسيك واش غتخلق ليا؟ ما تخلقش. واحد لا فورس اللي غتخلق ليا هاد البويسونس الكترومغناطيسيك، يعني هادشي هو كامل كيساوي 0. في سي افي البويسونس ايتيل كتساوي 0. الو البويسونس ابسوربي شنو غتبقى تساوي لينا؟ البويسونس ميكانيك اللي عطينا في الاول بليس ديكسيتاسيون صافي. ما كاينش عندنا شي حاجه اخرى، ما تخلق لينا حتى حاجه اخرى. الو ندوزو للفونكسيونمون اون شارج. الفونكسيونمون اون شارج هادي هي اللي قلت لكم كنخدموا بان سول فاز، ما كنخدموش بطروا فاز ميم طون، كنخدموا فاز واحد. ركزوا معايا مزيان. هادي هي لا فورس الكترو موتريس، هنايا
اكس ال لانديكتونس لا ريزيستونس، هنايا الكورون ديكسيتاسيون، وهنايا لا شارج، هنايا لا شارج. الو هنايا غيكونوا عاطينا وحده من جي، الا عطاونا البويسونس ايتيل غيقولوا لينا حسب الاو، وإلا عطانا لا شارج، إلا عطانا لا شارج غيقول لنا حسب الاو، وإلا عطانا الاو غنحسب لا شارج. الو لقيت هنايا في الاول جبت هنايا عطاوني الكورون ديكسيتاسيون وعطاوني لا طونسيون، جبت البويسونس ايتيل. البويسونس ايتيل راه هي اللي خدمات في هاد لا شارج، يعني هاد البويسونس ديال لا شارج راه هي البويسونس ديال لا شارج، واحد لا طونسيون ديالها راه هي اللي تابليكات على هاد لا شارج، يعني في ديال لا شارج راه هي هاد لا طونسيون اللي غادي نجبدو من هنايا من البويسونس ايتيل. هاد لا طونسيون راه هي اللي غنجبدو من البويسونس ايتيل. الو هنايا سيدي عطاونا قال لك جبد لي البويسونس، عطاونا نجبد الاو باش نحسبها. هنايا الكورون عاطيني دولين، ولكن بغيت نجبد هاد البويسونس الكترومغنيتيك، اما غنجبدها من هنايا بويسونس الكترومغنيتيك شنو كتساوي؟ تساوي البويسونس ابسوربي ناقص هادي راه مشات ضاعت، هادي خرجت، هادي ناقص هادي غتعطينا هادي، والبويسونس ابسوربي كتساوي هادي بليس هادي، بغيت هادي كتساوي هادي ناقص هادي. هادي ما عنديش وعندي الكورون، غنجبد الاو نجبدها من هنايا. الو هنايا نقوم بلا لوا دمايم او موان اي ال موان يو لا طونسيون ديال لا شارج كتساوي واحد ريزلطا. شنو هي؟ بغينا حنايا او هنايا راه متجهه ضروري، هنايا سيستم تريفازي، يعني سيستم تريفازي، هنايا كنخدمو ان فاز واحد، ولكن راه متجهه، راه التيرناتيف راه كنخدمو بالمتجهات، راه ماشي بحال الكونتيني سهل، هاد الكورون بليس هاد الكورون فاسيلمون. هنايا لا، هنايا التيرناتيف الكورون الاولاني اللي جمعتيه مع الكورون الثاني ما كيعطيكش، خاصك بالمتجهه، الكورون الاولاني بالمتجهه بليس الكورون الثاني عاد يعطيك. الو هنايا كنخدمو بالمتجهات، حيدنا المتجهه نرفعو هنايا او كاري شنو كتساوي؟ بغينا هاد لا طونسيون شنو كتساوي هاد لا طونسيون بليس هاد لا طونسيون بليس لا طونسيون ديال لا شارج. الواد مايل هنايا ساهل، بغيت هاد لا طونسيون راه كيتساوي هادوما بثلاثه راه متعاكسين معايا، يعني هادي راه قدهم بثلاثه، يعني كتساوي هاد لا طونسيون كاملين ديال لا شارج وديال لا ريزيستونس وديال لانديكتونس. الو هاد المربع بغا نحيدو، شنو غندير؟ الا رفعت هنايا الجدر مع هذا هو غيمشي، هادو هما غيمشيو. هنايا الا رفعت واش غيمشيو؟ الا هنا ما غاديش تمشي. علاش؟ لحقاش كل وحده متعلقه بان طونسيون، هادي هادي بي هادي سي. الا حيدت هادو هما درت الراسين هنايا نقدر نجمعهم على هذا الشكل، وغادي نخرج الراسين على برا، غتعطينا هذه هي الريزلطا فينا اللي غتعطينا الراسين ديال اي ال بليس اي ال بليس يو راسين دو، يعني كلشي مجموع. الو الا عطاونا وبغينا نخرجو اي ديال ولا في ديال لا شارج، نفس الخدمه. بغينا هاد لا طونسيون شنو كتساوي هادي ناقص هادو ما بجوج. قمنا هنايا بلا فلاش، الفلاش خدينا على هاد الشكل اي بليس اي ال بليس اي ال موان بغينا حنا اي شنو كتساوي، نخليو هادي هنايا هادو ما ندوزهم للجهه الاخرى، غتعطينا بليس هادو ما غيعطيونا موان، يعني موان اي ال غنقومو حتى غنعطيوها هاد المتجهات نحيدوهم، غنديرو هنايا راسين دو على هاد الشكل. الراسين دو الا بغينا نحيدو شنو قلنا نرافعو نديرو الجدر، الا دخلنا الجدر هنايا غادي طير هاد الراسين على هاد الشكل، ولا دخلنا هنايا ما غاديش طير لحقاش كل وحده متعلقه بواحد لا طونسيون. اشنو غادي ندير؟ غنحاول نفرق ما بيناتهم.